الفراش، كاتب عام لوزارة الفلاحة. اليوم أنا سعيد جدا بالتواجد هنا في الملتقى الدولي للفلاحة للتفاح بميدلت في نسخته الرابعة. كما تلاحظون أن المعرض اخذ واحد الحجم أكبر من سنة لسنة، مما يدل على يعني التطور ديال هذا المعرض والإقبال الكبير اللي كيعرفوا. في السنة الفارطه تعدينا 70,000 زائر، وهذا العام كنتمنوا ان شاء الله اننا نفوتوا العتبة ديال 100,000 زائر. سلسلة التفاح مهمة، عليها اقبال، عندها واحد الدور كبير كتلعبوا في المنطقة وعلى الصعيد الوطني. في المنطقة ديال درعة تافيلالت وخصوصا في ميدلت هي سلسلة مهمة فيما يخص انتاج، فيما يخص القيمة المضافة وانتاج الثروة والدخل ديال الفلاحين بصفة عامة، وفيما يخص كذلك خلق فرص الشغل. عندها واحد الاهمية كذلك في خلق واحد الديناميكيه اقتصادية في المنطقة ديال الميدلت، وهذا الشيء علاش كنديروا هذا الملتقى الدولي للتفاح. وإنعاش الامل التعاونيات باش ديال المنتوج ديالها، لان الانتاج كاين خصنا نسوقوه، ولكن خصنا نتمنوه بدخل افضل للفلاحين، وكنتمناو ان شاء الله مستقبل احسن للفلاحه في هذه المنطقة بفضل هذه الامطار الخير كما قلت اللي عرفتها المنطقة. وشكرا. جمال ميموني، المدير الجهوي سلسلة التفاح ولا التنمية المستدامة لسلسلة التفاح في المناطق الجبلية، اللي هو ملتقى جد مهم من ناحية اولا رد الاعتبار لهذه السلسلة، لانها سلسلة جد مهمة في المنطقة، كتشغلنا كتخلق لنا واحد 2.2 مليون ديال يوم عمل بالجهة ديالنا، كنتكلم بصفة عامة على الجهة، وهو مصدر الدخل ديال واحد 60,000 نسمه في على صعيد الجهة. عندنا انتاج الحمد لله جد وفير، كنساهموا في الانتاج الوطني بواحد 60%، لانها قلنا هي جد مهمة. الاقليم المتميز في هذا الانتاج ديال التفاح هو اقليم ميدلت اللي كيشكل واحد 70% من المساحة. عندنا واحد 20,000 هكتار في الجهة، 70% متواجدة في ميدلت، وبالتالي الملتقى كان خصو يدار هنايا اللي كنديرو هنا. هذا الملتقى جد مهم، فيه بزاف الاقطاب، كاين القطب ديال المنتوجات ديال التفاح، القطب ديال المنتوجات المجاليه، القطب المؤسساتي، القطب ديال المكنانه الفلاحية، وكاين كذلك القطب ديال الخدمات الفلاحية، وكاين واحد القطب ديال الاستشارة الفلاحية للفلاح. كذلك بموازاه مع هذا المعرض هذا كنا كندوات ورشات لفائدة الفلاحة والتعاونيات، وكاين كذلك ندوات علمية اللي غادي تساعدنا باش ننميو وباش نطوروا هذا الانتاج اللي كما قلنا مهم ديالنا. هذا الانتاج هذا العام عرف واحد الانخفاض جد بسيط، وصلنا ل 265 طن. عادة كنديروا 300 310، ولكن كما عرفتوا توالي سنوات الجفاف 10 سنين، هذه 7 سنين تقريبا ما مكناش باش نديروا واحد الانتاج جد وفير، ولكن الحمد لله هذا العام كما شفتوا كانت تساقطات جد مهمة اللي كان عندها واحد التاثير جد ايجابي على الفلاحة بصفة عامة، لا على المراعي لا على الاشجار ديال التفاح. اللي دهمها لزرقها. أرحب بالسيد الكاتب العام لوزارة الفلاحة والصيد البحري، وكذلك السيد المصطفى النوحي عامل صاحب الجلالة على إقليم ميدلت والوفد الرسمي المرافق له. إذن هذه الصربة المتميزة هي مدينة أرفود. إذن دائما في الملتقى الوطني للتفاح.